أختاه. ببسم الله أبدأها، رفيع الذكر في الكتب، وبالعرفان أختمها، وعند الله محتسبي. صلاة دائما أبدا على المختار خير لي. وبعد اللهو واللعب بعشر من بني رجب، أويت البيت منتصبا لفرط الجري واللعب. ملأنا البطن بالأكل وعدنا زينة النسب، ترى في صمتها عظة لأهل العجب والعجب. جميل الصبر زينتها وحسن القول والدعب، تريك الدهر باسمة جمال الخفر والأدب. وناجى صوتها أذني بما أوعته من عتبي، وأوصتني مداعبة بأن أختار من لعبي لها شيئا ينسيها أذى الأسقام والتعب، لحين البرء تحفظه بطيب النفس والأرب. رماني الدهر في صغر بسهم شك عن كتبي، شغاف القلب حين خبت دكاء الدار من وصبي. فيا للداء أقعدها بعيد النغش والصخب. ولما كان يوم غد فيا للبشر والطرب، لبيت الجد أرسلني أبي الفد في طلبي. عساه أن يجنبني شهود الموت وعجبي، فلما كنت في لعبي قصصت الخطب عن جنبي. لسوء الحظ قد علمت خبايا السر ويح أبي، سرت في الجسم ملحمة كمثل النار في الحطب. وجوما صار يغمرني سحاب الحزن والحشب، وملء الصدر حشرجة كصوت البوم في الخرب. وسال الدمع منهمرا وقال القلب وحربي، وداب الكبد من حزن وحل الرعد بالركب. أخي فالأخت نجمتنا رماها الموت بالعطب، فبت الليل أرقبها وقال الصبح فالتخبي. فبات القبر مرقدها وكم في القبر من أربي، طواها الموت في جدة ببطن الأرض منتحبي. فغاب الجسم في الترب وأما الروح لم تغبي، تجوب القلب نسمتها على الأزمان والحقب. وخاضت بي خواطرها بحار الشعر والخطب، فما للميت من عوض وما للموت من حجب. فعند الله مقصدنا ولا نبكيه من غضب، إلى الرحمن مرجعنا فما للجزع من سبب. سألت الله مغفرة لها تنحط كالصبب.